السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ عيسبال دي ستبازو في الاول. اليوم ان شاء الله مرحبا بكم معايا فيديو جديد، كنتمنى يعجبكم يرقكم. كاع الحاجة اللي كنديرها ديال العرايض متوسطه المستوى، كاع ناقصه حرفية، كلشي اللي كندير كنديرو معكم دائما، كنشارك معكم كلشي من نازله في الاثمان حتى طالعه في الاثمان، كل واحد على قد جهدو كلشي قد يدير. اليوم ان شاء الله عندي هاد الكتف، غادي ندير الكتف بالطلعه ديالو، غادي هاد الكتف بالطلعه ديالو غادي نحمرو ان شاء الله، نطيبو هكايا ونحمرو، نسقو طريقو منين يطيب نجبدو نديرو في الفران. وها نتوما معايا دابا هاد الكتف ها هو صحيح، ها هو به الطلعة ديالو، ها هو العطريه اللي غادي ندير ليه، عطريه بسيطة ماشي شي حاجة معقدة ولا. عندي الخرقوم البلدي، شوية ديال العطريه ديال اللحم كتكون مخلطه على العطار، سكنجبير، راس مرقه د القرفه وراس مرقه د البزار، وشوية ديال السمن، ها هو السمن الحار ماشي داك المجهد ولكن السمن حار مزيان، وشوية ديال الخل البلزامي، الخل كيهشش لي. غادي نجيب هاد البسينه هادي غادي ندير فيها العطريه اللي وريت لكم، ها هي كلها. غادي نجيب شوية د الماء باش نخلط، بسم الله جاري مع الحرارة. غادي ندير شوية ديال هاد الخل، خل بلزاميك اللي ما عندوش يدير حتى الخل الابيض واحد شوية صافي، قيس جوج معالق صغار. اللي بغى يزيد الموطارد، اللي بغى يزيد شي حاجة يزيدها. غادي زدت هنا الماء كويس غير ديال الماء وصافي، ما تجريوهاش بزاف باش تشد شوية على اللحم، ما تجيش كلها هابطة. المهم ها هي درتها، نسيت ما تقبتش اللحم، اللحم كله خصو يتقب هكا باش تدخل ليه العطريه وتدخل ليه البنه ويدخل معاه الطياب كلشي هكا. هذا خليطه دايما تنتمشاو عليها، واخا نكون نسيت شي خطره ما قلتهاش ضروري نديرو هاد الشيء باش تدخل فيه البنه وتدخل فيه كلشي. هنا راه تيكون غليظ شوية حتى هو خصنا نتبعوه وصافي. بسم الله. بسم الله. راه تيطيب هاد الشيء تيجي زوين، تيجي بنين، غير اقل زعما حوايج، ماشي ضروري ديك العطريه مجهده بزاف. كاين اللي تيقدلها كاين اللي تيقدلهاش، تتشمي الروايح من اللهيه ديال العطريه مجهده. انا ماشي مع العطريه مجهده، دائما تندير غير القياسات، لان العطريه مجهده ما تنقدوش عليها، تضر بنادم شوية صافي. ها هو كله مرمرتو مزيان، راني ما درت فيه لا تومة لا بصله، البصله غادي نرميها غير في الجنب وصافي. طلق البنه مازال ما طلعتهاش كاع. ايوا ها هو درت له العطريه ديالو، غادي نحاول نحشيه في الكوكوط ان شاء الله باش يطيب لي دغيا. وها نتوما معايا، ها هي الضلعه والكتف دخلتهم هنا في الكوكوط بالزيت، غادي يتسدوا، جربتهم غادي يتسدوا لي، غادي يهبطوا اللحم الغنمي، راكم عارفين دائما كيقلب. زدت واحد شوية د الماء، غسلت هذيك اللي درت فيها ديك الشرموله ديالو ولا العطريه، كبيتها في القاع ودرت شوية د الزيت. باقي لي الزعفران الحر ما ذكرتوش لكم، ضروري الزعفران الحر كيجي فيها زوين. وواحد البصيله هكا غير صحيحه بلا ما نقطعها، رميها تما دير البنه وصافي. راه ما دايراش فيه الثومه. وهاد الطريقة هذه بسيطة وسهلة، البنات الصغارات اللي عاد تزوجوا ولا اللي صغارات ما كيعرفوش يطيبوا، راه غتجيهم ساهله يطيبوا للضياف وكلشي ويوجدوا كاع ما يحسوش. ان شاء الله نتمنى نكون فدتكم وساعدتكم ولو بحاجة بسيطة. الله يعاون، نتلاقاو من بعد. هانتوما غير بصيله وحده هذه اللي بانت لي نرميها غير تحت ديال البنه، نثقبها باش تخرج كاع داك الماء ديالها والبنه ديالها هنايا. الزويته مازال ما درتش فيها شوية الزويته، ندير زويته على قياس كل واحد، هي كتكون ميدمه اصلا، غادي تطلق اليدام ديالها، نديرها غير شوية بركة. نتوما دير حتى ما تكبش حتى مزيان، صافي غير شوية بركة. شوفوا غير شوية اللي درتها. وهذا هو الزعفران الحر، خصو يسخن شوية بعدا. نحل هذا الشيء، ها هو غير شوية غادي نديرو فوق الغطاء يسخن ونحكو ونرميه فيه. ضروري الزعفران الحر هو اللي تيزين بحال هاد الماكلات، ولا ما كانش عندكم ديروا ديك المزورة هذيك حتى هي راه كتقضي كنار ديال الزعفران. ها هي تزيدات لي الكوكوز، غادي نديرها تشحر بشوية بشوية تهبط ان شاء الله. نتلاقى معكم. ها هو الزعفران الحر كنحطه، هي هكا تقلى، غادي نحكو ونديروه هكا. صافي غادي نمرقها دابا بالماء سخون ونخليها معاك الزيت طيب ونبدا نمرقها. قياس طيب ما تكثروا ما تقلوا، بقات غير واحد المريقه باش تحطو منين تبغيو ديروها في الفران، المريقه باش تحطوه وحده جنب الطبسيل باش تاكلو. دابا غادي نسد عليها صافي، نخليها حتى طيب، نتلاقى معاكم اللي نبغي ندخلها الفران ان شاء الله تحمر. ها هي الفلفله ديالي تنشويها، هي كعارفين اللحم بوحدو ما يجيش، ضروري معاها شوية. هذه اللي شويتها هي، نديرها في الشكاله بريكه بلاتي ونقيوها ان شاء الله، واللي باقي ليها هواك حنا غاديين المريقه ديال الضلعه. ها هي المريقه زوينة صافي تشربات تبارك عليها. وهادو اللويزات اللي غادي ندير المشماش والبرقوق معاها، ونوجد شلاضه ال betterave وخيزو، شوية د الرجله، الزيتون، هنا في الفلافل الحمراء والصفراء ومطيشه. ايوا.